الدين أما بعد أبليا ويانا بيخوني ويا عيد الأضحى جان عيد الأضحى جيتون إذا لم يهجي جروف وقال بول دربتي أسلمه قلما جمروا بول دربتني أسلمانيتي قالني متى في الرهادة تنافو أبليا ويانا راهوني وربا دياج الحاج جريس قالوا مرتي سنة كان جبدودات سنة نبي الله إبراهيم يدخلا ولمتي نبي الله إبراهيم نبي أنبياء هندنو يسده لما جي رب فبهداه مقتدي قرأ أنبياء ديم جي نبي هجلتي يسده لاجي رب يسده على حسادي مخران مقتدي تنافوما نبي الله إبراهيم أما تنبا في دين المخلدين يا رب من أخلجي ربي المبريدة رب الوابس من جولة كرة تلفاتة وعلماتنا جولة نمتنجان نمتكا سيادة انجين كان ربي سيادة عشان ناجو آمين بشان كان اللي ربنا جمعه آمين تجري اللي ركوج جل جلالا بيرودا فكروا تتجير وجل كليفا وقوشان بشان ببني خان اللي ربي سانياتون آمين ربنا كينيا بشان كرة دري فمخنا اللي أبو ددريس ربنا وأباسو آمين جنجر رانوتهم لتكا ربنا وعقم التيسو آمين أبوان بارو جاتكم بسلا رجل ربنا أبو جولين تجتكا كفين الرب آمين والله تبيس على ربي آمين كيف ليس ورقنا يوم فتعلموا تيسن بجلامة آمين حجام أولي ما دابتي هردي أغبوتها قبوسها جولة عيسى أغبوتها آمين دكتورة يالا بروسنا ربي نواغو آمين كما سالي أمتا قايدة قبو ربي نواغو آمين أمتا إفكرة فتيلة دايات ربي نواغو آمين جنجبات أغا أمنا نوانا كوان قليلي فقاتا إن شاء الله خالي